حلوين، شو اخباركم؟ معكم ميثا عبد الجليل. لاول مره بقناتي رح اعمل Q&A فيديو، وهو انه رح جاوب على الاسئله اللي انتم سالتوني اياها بالبوست تبع الانستغرام. اذا انتم ما انكم متابعيني على الانستغرام، انستغرامي هو ميثا__ عبد الجليل. خلينا نبلش فيديو اليوم. قبل ما نبلش حبيباتي، انا ما شفت الاسئله اللي سالتوني اياها، غير بس يمكن اول يوم نزلت البوست، بس من بعدها ما شفت الاسئله. الاسئله هلا رح تكون هيك لايف واجابتي مباشره لكم. اوكي. صبيه، حابه اعرف رايك بالليزر تبع ازاله الشعر ضروري؟ هلا الليزر تبع ازاله الشعر كثير مفيد، اكيد بيصير عندنا تخلص من الشعر، بس بدنا رتوش كل فتره. يمكن هيدي هي اكثر شغله نحن ما عندنا خلفيه عنها، يعني بنفكر انه خلص بنروح نعمل جلسات، خلصنا 6 جلسات او 8 جلسات انتهى الموضوع. لا، بدك كل 6 شهور مثلا تعملي جلسه عشان تحافظي على النتيجه. روان كاتبه انا من متابعينك من بداياتك واثق بامانتك. شكرا يا قلبي. عفوا انا لساتني مريضه فسوري على صوتي. وصدقك ايش ايجابيات وسلبيات المايكرو بليدنج للحواجب ولتوريد الشفايف؟ اي شيء بنعمله بيرمننت او بيضل لفتره معينه، سواء كانت 3 شهور او وات ايفر، من اهم سلبياته انه لو ما عجبك ما راح تقدري تغيريه. هيدي هي يمكن اكبر سلبياته. السلبيه الثانيه انه لازم حدا يكون كتير بروفيشنال عشان يطلع شكله حلو. انا شفت، يعني بشوف عاهات، بشوف مثلا الشعره لما بيعملوها سميكه. بالنسبه لتوريد الشفايف، انا مع توريد الشفايف، لانه ما اعتقد انه حدا بيغلط، لانه بيمشوا على رسمه الشفايف الطبيعيه. بس للحواجب لازم تفكري باليوم مره وتشوفي شغل اللي انت رح تروحي تعملي عنده وتتاكدي ان هي بيرفكت. علاج المسامات، ما في شيء بالعالم ولا كريم ولا اي شيء اسمه رح يعني يعالج المسامات. المسامات هي الباب اللي بتتنفس منه البشرة، ما بتقدري تعالجيها، ما بتقدري تخفيها، بتقللي حجمها ايه، بس كعلاج للمسامات هو منا عيب. ليش نحن بننظر للمسامات انها عيب؟ لا، هي منا عيب، يعني بالعكس، هو مسامات لازم تكون موجودة عشان تنفس البشرة ويقدر كل العرق يطلع وكل السموم تطلع من البشرة، ترى بتطلع منها المسامات. فما في علاج للمسامات، في اشياء بتساعد على تقلص حجم المسامات، لكن هيدا الشيء مش دائم، يعني مش تريتمنت تعمليه او دواء تاخديه وخلص النتيجة بتكون ابدية. لا، بده استمرار، بده مسكات بشكل مستمر، بدك ما تتعرضي للشمس، بدك ما تخلي بشرتك تدهن بسرعة. عرفتوا؟ افضل شيء تعرفي شو فيك تجيبي؟ خل التفاح تمسحي فيه، تعمليه كبديل للتونر. اعتقد ان نازله الوصفه عندي في المدونه ميثاعبدالجليل.org، زوريها حبيبي، شوفي تونر الخل، راح تلاقيه بقسم العنايه بالبشره. تمام. شو قصه التاتوية اللي على حواجبك؟ اوكي، خليني اقول لكم، وانا بالصف 5 ابتدائي او ما بعرف اول اعدادي، كانت هديه عيد ميلادي من امي انها ودتني عملت تاتو. ف انعمل لي التاتو اللي هو الخط كتير نحيف. رح انزل لكم صوره لإلي لما كانت حواجبي هيك، فوقتها كانت ترندي، عرفتوا؟ مبسوطه بقى، عامله حواجبي وحركات وماشيه وما حدا قدي. بعدين بطلت الموضه وصرت اتعذب. مبدئيا رحت عملت جلسات ليزر، ولا فادني ولا شيء، وكميه وجع، يعني ألم مو طبيعي. بعدين رحت محل تاني كتير مشهورين في الكويت، هو محل ميلي اسباني، رح اترك اسمه تحت بخانة الوصف. اوكي، بس رحت عملت عندهم تقشير بالاحماض، شيء خف يس، بس انه لا. يمكن كمان عملت عندهم جلسات كتير، وعندهم غالي الصراحه. الليزر ارخص على فكره، الليزر الجلسه كانت ب500 درهم. جلسه التاتو هيدا اللي بالاحماض كانت 1000 وشي كل مرة، وكل شهر كنت عم بعملها، فيعني عن جد المبلغ كتير مكلف. وكمان رحت كايا كلينيك. ها؟ No, come. You want to sit with mommy? Yes. Come. لما رحت عند كايا كلينيك، تعالي يا روحي. لما رحت على كايا كلينيك، hello, say hello. Come sit here. لما رحت على كايا كلينيك كمان كانت جلسة الليزر ب500 دولار. لو اليوم اخر يوم بحياتك شو تسوين فيه؟ بحبك من العراق. بضل مع اولادي.
يعني بضل مع اولادي هيك يعني. ما بعرف، حسيت السؤال كتير قاسي. Hi, how to convert the dry lip liner into a softer one. إذا عندها ألم شفايف جاف وبدها تحوله لشي طري، ولاعة. Just take a lighter and that's it. What's your favorite perfume please? الله، جيتي على الشغلة اللي أنا بعشقها. أنا يا صبايا شغلة لازم تعرفوها عني، مدمنة نو don't touch my mouse. أنا مدمنة عطور يعني بشكل ما بتتخيلوا. ومنزله كمان بالمدونه حبيباتي على فكره موضوع عن افضل العطور اللي بحبها. هخلي لكم كمان الرابط، لانه عن جد هيدي العطور اللي بهيدي المدونه عن جد is my best ever perfume استخدمته، وفي منهم قدامها وفي منهم اشياء جديده. انا بحب كتير. شو افضل كريم تستخدميه للمكياج؟ تغطية كاملة. هلا تغطية كاملة عندك هدى بيوتي فول كفرج، كتير براندات، عندك فنتي فول كفرج، عندك ماك ممكن تخليه فول كفرج لانه ممكن تحطي منه اكتر من طبقة، عندك ديرماكول حسب الوحدة وطبيعة بشرتها، عندك سوبرا من كريالون حسب كل وحدة وشو بشرتها وشو المشاكل الموجودة ببشرتها. هلا ما بتجيني مثلا صبية وجهها حلو وبحط لها مثلا كريم فول كفرج، حرام خرب لها بشرتها، عرفتي؟ لانه كل شيء وله شيء. فبدك استيلودر حلو اذا بدك شيء للاستخدام الشخصي، استيلودر دبل وير. فاونديشن حلو. ليش ما زرتي امك لمده 15 سنه؟ السبب اللي خلاني ان انا ازور ماما 15 سنه بصراحه هو انه كان في خلاف. هي كان بدها بدها يعني اعطي اولادي لابوهم وانزل اعيش بمصر واتزوج الرجل اللي هي بدها اياه وتفتح لي المشروع اللي هي بدها، وهالامور مثل اي ام بتتمنى. انا ما بقدر اتخلى عن اولادي، هذا هو سبب الخلاف اللي بيني وبين امي بكل صراحه. بس ما تحملت اشوفها مريضه ما احكي معها، مع العلم اني حاولت اكتر من مره ان انا احاول ان انا احكي معها، بس هي رافضه رفض تام ان انا اكون عم بتحمل مسؤوليه اطفال، وانه الاب ما عم يسال ولا عم يصرف ولا عم، عرفتوا يعني انه هي مش مقتنعه بهذه الفكره. انا بالنسبه لي انا عندي استعداد اتحمل، بس ما عندي استعداد اخسر اولادي. ما بقدر اترك اولادي كانه يعني ما يعني اجي اقول لابو مثلا خليفه ابو خليفه شيل ولدك انا بنزل اتزوج، يعني ما بقدر. فهذا هو سبب الخلاف. ميثاوي احبك من العراق، فدوى لكل اهل العراق. يا ريت لو جاوبين على سؤالي، أنا بشرتي دهنيه، شو رايكم اتكلم عراقي؟ ودائما تطالع خربطت بيا حبوب، شو سوي؟ فدوى قولي ونوبة اثار حبوب ما تروح. اوكي، اذا دايما بيطلع لك حبوب، اول شغله لازم تعمليها هو انك تزوري الدكتور تتاكدي انه ما عندك اول شيء مشاكل هرمونيه، تاني شغله انه البي اتش تبع الجسم منه كتير حمضي. اكيد الدكتور راح يفهم هيدا الكلام. الموضوع اذا حابين ان انا احكي فيه راح اطول فيه، فبس انه هيدي النقطه. تاني شغله اثار الحبوب فيك تروحيها بكريم مقشر اسمه اكرتين، كتير منيح وبنصح فيه كتير من الصبايا. اوكي. وفي كمان على فكرة كونتراكتيوبكس كمان كتير حلو للتقشير وإزالة الندب والحفر اللي بتكون موجودة بالبشرة. راح خلي لكم كمان، أعتقد تكلمت عنهم بالمدونة، وراح خلي لكم رابط تحت. زوروا المدونة عن جد في قسم العناية بالبشرة، حتلاقوا كتير حلول للمشاكل والأسئلة اللي انتم بتسألوني إياها. حبيبتي ربي يسعدك ويسعدك يا قلبي. سؤالين عندي يا قلبي. أولا، هل يوجد حل للتعرق الزائد في الإبط؟ يس. بتروحي عند الدكتور بيعطيكي ابر بوتوكس اوكي بمنطقه تحت الابط، بتعمل مثل يعني هيك ما بتخلي الجسم يعرق كتير. وكمان بيعطوها على فكره للناس اللي هم بيعرقوا كتير بكف الايد. قمر يا ميوثا، يا عمري يا ريما حبيبتي، اتمنى اشوفك متعاونه مع شركه مكياج وتسوي مكياج باسمك، واكيد منك كل الدعم يا عمري. انا حبيبتي يا رب. يعني بالاخير انه الواحد يعني ما بيقدر ياخد الا اللي الله كاتب له، فانا الحمد لله الله شو بيحكي اسعى يا عبد وانا اسعى معك، صح؟ فانا عم بسعى وان شاء الله يا رب هيك الله ييسر لي. اكتر موقف محرج بحياتك؟ رزان، اكتر موقف محرج بحياتك؟ ايه، راح اقول لكم على الموقف وراح تضحكوا عليه.
قبل ما اتزوج اوكي، وانا بتذكر في اول ثانوي او ثاني ثانوي كنت مخطوبه لحدا من اهل زوج اختي، فهم من سوريا، من ضيعه اسمها آرا. فانا رحت سوريا على فكره مره واحده، زرت سوريا مره واحده بحياتي بس مش اكتر. فبهيدي الزياره كنت رايحه اطلع الهويه السوريه وعلى اساس اني اشوف اهل اللي انا مخطوبه له. فرحت لعندهم، انا ماني محجبه، رحت لعندهم طبعا هم كل المحجبات. قعدنا وكذا، وبعدين انا وامه للشخص اللي انا كنت مخطوبه له رحنا محل اوكي، محل اشاربات. حطت علي اشار، بقت لي خليني اشوفه عليكي، حطيته علي مره واحده ما اسمع لك الا لا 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 لا، وتحجبت لا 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 لا، وغطت على راسها لا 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 لا، وغط حجبوني. منتج او اي شيء تنصحي فيه لتوريد الشفايف بيجن؟ العكر الفاسي. العكر الفاسي بيجنن، اذا انت حطيتيه على فازلين وحطيه على الشفايف بيعطي توريد كتير حلو. هو سؤال وطلب بالوقت نفسه، ليش ما تسوين فيديوهات خاصه بالطبخ ومن الممكن تسوين؟ ايه طبعا ممكن اسوي لان انا بطبخ، بس الصراحه اجت فتره عملت فيديوهات طبخ، عملت حساب بالانستغرام اسمه ميثا_كوكس، بس لقيت انه بياخد وقت كتير مني في التصوير وفي الايديت اوكي، وبنفس الوقت ما بياخد هالقد مشاهدات، فقلت انه دائما انه ما في ناس كتير لها اقبال، خليني اوقف، فوقفت. اوكي السؤال الثاني، انا دايما اقصر على نفسي هواي وشغلات اريد اشتريها الي بس اتراجع لاني اقول بنتي اولى بهالفلوس، هل هذا تفكير صح او غلط؟ شوفي، ما بقدر اقول لك تفكير صح وما بقدر اقول لك تفكير غلط. خليني اقول لك شغله واحده، الله خلق هالعالم كله، هالكون كله في حاله توازن، يعني لازم تلاقي المكان المناسب لإلك ولمتطلباتك وللشيء اللي نفسك تعمليه، ولازم تلاقي مكان لبنتك ومتطلباتها والشيء اللي نفسها فيه. يا عمري اذا ما عشت اليوم شو بيضمنك ان يجي بكره؟ ان الله يعطينا كلياتنا طول العمر، بس اذا انت عندك مقدره ان انت تسعدي نفسك ليش ما تسعديها؟ اذا جبتي بلوزه هتلاقي هيدا الشيء بيعود عليكي بالسعاده، اعمليه، ما تحرمي نفسك من شيء. you never know. عن جد وحياة الله انا بطلع خاصة الفترة الاخيرة عم بسمع وفاة ناس كتير، خاصة في مجال الميديا، انه عن جد عم تسمعوا قديش ناس عم توفى. فبقعد افكر هيك اقول يا رب يا رب الله يعطيني طولة العمر بس لحتى اوصل ابني وبنتي لبر الامان، لانه هم ما لهم حدا غيري. تاني شغلة بقول يا رب ما تخليني يوم انام واحط راسي على التخت هيك وانا حاسة ان انا ظالمة حدا. تالت شي بعيش يومي، يس انا بعيش يومي، بعطي كل شي بحياتي وقته. واحيانا اذا انا لقيت والله شي بحياتي عم يسبب لي ضغوط او شي عم ياخد من وقتي برجح كفة عيلتي طبعا. يعني مثلا في اشياء اساسية بالحياة، في الشغل اهم شيء، لان الشغل هو بيوازن البيت، لانه بدون الشغل انا ما بقدر ان انا اعيش اولادي بمستوى منيح. فدايما بحاول اعمل توازن بين كفة البيت وكفة الشغل. لكن في بقى كماليات تانية بالحياة، في مثلا شو انه اطلع مع رفقاتي. حياتي طلعت مع رفقاتي ما في، مش موجودة بحياتي على فكرة، انا ما بطلع اوكي، يعني يا بالشغل يا بالبيت، قاعدة مع الشغل او مع الاولاد، that's it. فلا انا هون بشيل هيدا الجزء انا ما بدي اياه عشان اضل مع اولادي. خليني اقول لكم، اذا قارنت مثلا اشتغل ولا اروح السينما، لا بدي اشتغل. بس بنفس الوقت بحاول اعطي يوم واحد بالاسبوع لإلي، اروح الصالون، اقعد بالغرفة، ما حدا يدخل علي، ما بدي ازعاج، يوم واحد بالاسبوع لإلي، لانه انا بحاجة اني اغذي روحي، احس بحالة سكون. لانه بداية كل شهر بتلاقوني ماسكة الدفتر اوكي، عم بحسب ايجار البيت، مدارس الاولاد، ما اعرف شو كذا، وقاعده اطلع بالارقام اقول طيب انا هيدا الشهر كيف اعمل، اخذ توب اب للون ولا. في اشياء اكبر بكتير من اللي بتشوفوها على الشاشه. يمكن لما تشوفوا على الشاشه حدا بيضحك، حدا هيك، ما بتعرفوا قديش عن جد هيدا الشخص عم يعاني بحياته، وهيدا الشخص قديش بيتعب لحتى
ما بنقول يعيش مبسوط بس بالمستوى المناسب. بس اعتقد هيك لاقي التوازن يا قلبي، القي التوازن رح ترتاحي كتير. سؤال: ليش ما تقدمتي ابدا بمجال الاعلام؟ بقيتي لاكثر من سنوات بنفس المجال والقناه ونوعيه البرامج، مع انك اعلاميه ناجحه ومقبوله امام الكاميرا والجمهور، ما فقدتي تنتقلين لقنوات اخرى اكبر واهم؟ اولا انا ما قدمت ابدا ابدا ابدا، ولا بحياتي قدمت على اي برنامج او على اي قناه. ثانيا انا مش من النوع اللي بحب التنقل كتير، لانه في شغله لازم تعرفوها كمان عني. في ناس بتشوف انه مثلا تكون مذيعه، وانا مذيعه مستحيل، ممكن تتخلى عن بيتها وعن زوجها وعن كل شيء عشان تفضل بهيدي الكورنر الفظيع من المذيعه. انا بالنسبه لي المذيعه هي وظيفه باخر الشهر تعطيني راتب، ذاتس ات. فاهمين قصدي شو؟ فانا ما بطلع ان انا بدي اوصل واللي وصلوا قبلي وين راحوا؟ تعالوا اللي وصلوا قبلي وين راحوا؟ بالونه واحده، حدا بيجي بياخد مكان كتير كبير وبعد فتره بيطلع حدا بعده. فمش هيدي هي طموحي بالحياه، مش هيدا هو الموضوع اللي انا بفكر فيه. منه شاغلني ابدا، اللي يجي من الله حياه الله. وبعدين انا اشتغلت برامج، اشتغلت بقناه ابو ظبي، اشتغلت بدبي، اشتغلت كل القنوات، بس كان كلياتها فريلانس. ولما توظفت اضطريت ان انا اشتغل فول تايم، لان بوقتها انفصلت عن زوجي، وعشان افتح حساب يعني عشان وقتها كانوا كتير مضايقين على السوريين، عشان اطلع دفتر شيكات من حسابي في البنك لازم يكون عندي سالري سيرتيفيكيت ان انا بشتغل فول تايم. ولهيدا السبب انا اشتغلت فول تايم، والا كنت ضليت فريلانس. وعلى فكره اصلا اذا قلت لكم افيد لي، يعني الراتب افضل بالنسبه لي لما كنت اشتغل فريلانس. هلا انا صار لي سنوات عم بشتغل مع سيترس تي في فول تايم كمعده برامج وكمذيعه. وبعدين شغله ثانيه، سيترس تي في انا مكان بقلبي 11 سنه، يعني مش مزحه انه مكان اشتغلت في 11 سنه، يعني كاني رايحه بيتي، يعني ما بعرف. ف ذاتس ات. وبعدين مش هلاقي كمان، يعني انا اروح على شيء ما لقيت شيء يغريني. يعني حدا يجي يقول لي هيك انا عندي شيء كتير كبير مثلا لاعمله، ممكن افكر فيها. ميثا حبيبتي، اتابعك من 5 سنوات، هبلي ما شاء الله عندي استفسار واتمنى يمكن ما بعرف 24 سنه ما عندي تساعديني فيه. انا بنت عمري 24 سنه، مكياج ابدا ما احط مكياج ابدا الا كحاله العين والروج السحري، وباقي على زواجي 4 شهور شهر. انا عروس، بروح عند حمولتي واقارب زوجي، تكون في مناسبات الى اخره. انا ما اقدر اروح المشغل عشان اسوي مكياج، ولا عندي القدره انه استطيع اشتري ادوات مكياج لانها غاليه. ابي اساسيات المكياج وش هي، وابيها باسعار مو غاليه، واتمنى تساعديني حبيبتي. اساسيات مكياج كتير سهله: فاونديشن، باودر، ماسكارا، كحل، ايلاينر، باليت واحد فيه الوان اللي بدك اياها، وكم روج تحبيهم، عندها ست. فوفو: كيف نضع الكونسيلر من دون ما يخطط؟ بعد ما تحطي الكونسيلر جيبي البيوتي بلندر وهي مبلوله، حطيها في الباودر واعملي عمليه تثبيت مباشره، ما راح يخطط معك. واكيد تاكدي ان نوع الكونسيلر مش كتير كريمي، لانه لو كان كتير كريمي راح يخطط. حاولي تشتري اللي هو سائل، راح يكون انسب لك. حابه اسالك ليش انت قمر؟ لان انت عيونك قمر يا زهره. بدي اسالك ليش رافضه فكره الزواج مع انك اموره وايجابيه كتير؟ وكم عمرك؟ انا بحبك كتير ومتابعتك من يوم فتحتي القناه. انا عمري 36 سنه. هيدا سؤال كتير انساني. اوكي، ليش رافضه فكره الزواج؟ انا مش رافضه، يعني شوفوا انا مش رافضه، بس انا هيدي حياتي، في كتير انشغالات في حياتي. اذا بدي ادخل حدا على حياتي بدي هالانسان يريحني، مش انا اتحمل مسؤوليه الرجال واضل اشتغل واضل اصرف على البيت واضل اصرف على الاولاد واضل حامله، بدل ما اكون حامله هم توته وخليفه والبيت والايجار وكذا، اكون حامله هم شو صار معه بالشغل، تعبان ولا مبسوط. انا ما رح اقدر اعطيه حقي اذا هو ما ريحني، ما عندي وقت لاعطيه حقه. فباختصار فلهيك ما في. وبعدين دخيلكم، يعني اليوم اصلا كنت عم بحكي، ما بقى زميلتنا بالشغل بتقول بدي اتستت يا جماعه. قلت لها ليش؟ حتى لو تستتي رح ترتاحي؟ رح حدا يشيل همك؟ ميثا انتي بطلة سوبر هيرو حبيبتي يا جاسمين. اما سؤالي، بتعملي شي يساعد شعرك يطول؟ ما بستخدم غير زوت ما بستخدم الا زيت جوز الهند
زيت جوز الهند العضوي. شفت هذا زوت جوز الهند الهندي؟